لم أخرج أشيرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ضارا، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلي يا رب على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من برنامجكم الحسين إصلاح وتغيير. خلينا نبدأ ندخل بالموضوع اليوم. الموضوع أنه معاوية مات كأي طاغية، خلص. مشكلة بالطغاة ما يعتقدون أنهم راح يموتون. كل الطغاة، ما أريد أذكر أمثلة حديثة، ما أحب أذكر بهالتفاصيل. يوصل مرحلة يعتقد نفسه راح يظل مخلد وما يستفيد من تجارب غيره، يظل يسرق ويؤذي ويقتل ويفعل كل الموبقات، لكن هو جبانيته تبين عندما يأتيه الموت. وهكذا فعل معاوية، عندما أتى الموت ظل كحلون يرتب أمري المهم، خلوني أشوف هذا الانكسار اللي عندي ما موجود. ووصى وصيته، كان ابنه يزيد كان طالع في لهو الصيد، وصى انه الوراثه تصير اليه، طبعا بنصيحه من المغيرة بن شعبة، وحذر من عبد الله بن عمر وعبد الله بن الزبير، والاهم الحسين، وقيل عبد الرحمن بن ابي بكر، ان ذول وجوه المسلمين، ان ذول يكون تاخذ من يمهم البيعه. استلم يزيد، ارسل كتاب إلى الوليد بن عتبة اللي هو والي مدينة. أنا ما أذكر التفاصيل بس نستفيد الخبر. أرسل في طلب الحسين وعبد الله بن الزبير. أكو خد مقارنة، خلينا نشوف هذا عبد الله بن الزبير والحسين. عبد الله بن الزبير كان يشوف نفسه أنه هو يكون يصير هو ولاية الأمر تصير إله، لكن هو كان يعتقد بضآلة نفسه أمام الحسين سلام الله عليه. عبد الله بن الزبير لا يليق للخلافة. أنا أتكلم كسياسة وكقيادة، بغض النظر عن الجانب الحب والكره، ما له علاقه. كان معروف هذا عبد الله بن الزبير بانه انسان وضيع، بخيل انفعالي، هذه كلها صفات ما تليق بالقائد. بحيث من اجى هذا ارسل الوليد بن عتبه في طلب الحسين سلام الله عليه وابن الزبير. ابن الزبير كانوا اثنيناتهم، هو الامام وابن الزبير في مسجد رسول الله. اجى مرتك ماذا نفعل ابا عبد الله؟ لانه هو مو قائد. الحسين سلام الله عليه ما دام قائد، القائد الحقيقي يستشعر الأزمة. يعني احنا عادة من تصير أزمات ما نعرف شلون نتصرف وياها. أول شيء ما عندنا خلايا أزمة ولا عندنا تحسس للأزمة. القائد الحقيقي عنده تحسس، قبل ما تجي الأزمة يكون هو يعرف راح تصير أزمة. فالحسين كان منتظر إنه الخبر يجي بمقتل، بموت أو مقتل معاوية في يوم ما. فمن اجى الخبر قال اعتقد لقد مات حاكمهم، مات معاوية. الإمام بكل سهولة بكل ريلاكس على كيفه بهدوء رجع البيت، اغتسل، ثم ذهب ذهب إلى الوليد بن عتبة. هنا القائد طبعا من نقول هو عنده تحضيرات وعنده ترتيبات، بس ما عنده انفعالات. يعني ما يخلي الأمور للصدفة، ولا يجي إنه هو منفعل أنا أروح وحدي وأطب بالقصر وما بايع. لا، ما هكذا فعل الإمام أخذوا يا جمع من بني هاشم على رأسهم أبي الفضل العباس سلام الله عليه. يقول لهم اعتقد هذا طاغيتهم مات، فاحنا راح اروح اذا سمعت صوتي علا اقتحموا القصر. لازم ياخذ اجراءات، لانه هاي بدون اجراءات تخليها على الصدفه. والله كريم، هاي ماكو مالتنا الله كريم، هو يقينا الله كريم، لكن هل قد ما كررناها الكلمه الله كريم قامت تصير الله كريم عندنا، يعني الموضوع ما سوي، يعني الله كريم نسوف به. الحسين ما خلى الامور هكذا تجري، لا، خلى كل شيء حل ترتيب، بحيث عنده بدائل إذا كان كذا فكذا. بالفعل راح الإمام سلام الله عليه الوليد بن عتبة لقى يمه منه مروان بن الحكم الوزغ بن الوزغ. مروان عنده مشكلة. أنا ما أريد أحلل الشخصيات، أريد حتى أفهم ذول شلون دي يتصرفون، لأنه ثقوا إخوان
كل ما صار مع الحسين يتكرر الآن بصورة أو بأخرى، يتكرر الآن. هاي الناس يعني اللي تدعي السياسة وتدعي القيادة ترى صدقوني ما يفرقون كثيرا عن اللي قتلوا الحسين. الظروف اختلفت محيطة بهم، لأن كلمة الحسين كبيرة، لكن هو اللي يقتل واحد مظلوم، يقتل واحد مصلح، هو نفس اللي يقتل الحسين. اللي يسرق له طفل ويسرق له يتيم ويسرق له أرملة، شو فرق عن قاتل الحسين سلام الله عليه؟ هو نفسه، ما فرق فد شيء. جيد، خلينا نحلل. مروان الحكم كانت عنده مشاكل، لذلك أخذ الوجهة التحريضية. الوليد بن عتبة قال لا، رجل ادعى والسلام، أموي بس ما يريد يجابه، اكو شخصيتهم مو مجابهة، مو حادة، راد يحاول يصلح، يريد يطلع ماكو بحل وسط مع الحسين سلام الله عليه. اجى مروان الحكم قال له انت كنت تاخذ البيعة من الحسين وعبد الله بن الزبير يبايعون الان او تقطع رؤوسهم. قال لا، انا الدنيا كلها ما تساوي عندي اواجه الله بدم الحسين سلام الله، هذا ابن مت رسول الله. قال لا، انا اقول لك ايش، خلينا نجي نحلل ليش مروان بن الحكم دفع الوليد باتجاه قتل الحسين سلام الله عليه. ايش صدفه؟ لا، مجموعه اسباب. اولا هو حاقد على الحسين سلام الله عليه من معركه الجمل. بالمناسبه الحسين هو هذا اتقي شر من احسنت اليه، هو اللي خلصه، هو اسر الامام علي، وكان المفروض هذا يقتل الرجل لان حارب الامام علي سلام الله عليه. توسط الحسن والحسين لاطلاق سراح. هو كان ينتظر وصيه علي ونبوءته انه هذا راح يجي يلزم الحكم في يوم ما، كان ينتظر هاي الوصيه، فراد يؤخر يزيد، يسوي مشاكل حتى هو يسوي الواجب. هو اصلا عنده مشكله مع الوليد بن عتبه، فيريد يورطه بدم الحسين سلام الله عليه. هو عنده مشكله مع معاويه، لان معاويه خلف ابن يزيد وما خلف مروان اللي هو شيخ، اعتبر نفسه شيخ بني اميه. هاي الاسباب كلها خلته يدفع باتجاه قتل الحسين سلام الله عليه. شوف هذا بهاي الليله الحسين تصرف بما نسميه احنا علم الخلاف. شنو علم الخلاف؟ هسه صار عند الغرب اكو شيء اسمه علم الخلاف، حتى الخلاف عنده علم. طبعا احنا حتى ما نعرف نختلف مع الاخر، حتى مع اخواننا مع اهلنا ما نعرف نختلف، لا الغرب المتطور سوى لكل شيء علم. من اجت سقطت علم الخلاف، الخلاف عنده 5 اوجه، خلوا كل وجه من اوجه الخلاف، راح استعرضها بالحلقات اذا الله وفقني. كل وجه من اوجه الخلاف خلوا في الصوره لشكل حيوان. اللي الصورة الأولى راح نتكلم عليها اليوم صورة القرش. شنو القرش؟ استخدمها الإمام الحسين مع مروان بن الحكم. شنو القرش؟ شنو الخلاف؟ وين تحكي دكتور؟ احنا ما سامعين هذا الحكي على الحسين. أنا دا أحكي فد حكي غريب، فد شيء جديد، حملوني وشوفوا النتيجة. مروان بن الحكم شوف، من توصل مرحلة بالطغيان ومن توصل واحد يريد يلبس لباس الدين. تخيل مروان بن الحكم اللي هو كما قال سلام الله عليك يا عمار بن ياسر في معركة الصفين، القوم استسلموا ولم يسلموا. هم ذول ما لهم علاقه بالاسلام. بني اميه ما لهم علاقه بالاسلام. بني اميه عباره عن كيان سياسي، عشيره سياسيه، ما تعرف من الاسلام شيء. والى اليوم ابنائهم الدواعش ما لهم علاقه بالاسلام، لكن عندهم شغله هم متطورين بها دائما علينا. هم اعلاميا انجح من يمنا، انجح من يمنا. هم براغماتيه، روايه الامير طبقوها ميكافيليه، الغايه تبرر الوسيله. يا بالاسلام يا اسلام، ياخذون الاسلام مطير يركبون عليها، فيلبس 100 لبوس لبس. فهو تخيل يعني من مهزلة الدهار يجي واحد مثل مروان بن الحكم يجي ينصح الحسين سلام الله عليه. أنا أقول سعد الله قلبك يا أبو عبد الله، شلون تتحمل؟ يعني هسه يجينا احنا واحد عادي من اخواننا ويجي ينصح، يقول له روح انت بتنصحني، انت من تكون؟ فهذا الملعون يجي ينصح الحسين، شو يقول له؟ يقول له يا أبو عبد الله أنصحك لله، خير لك لدنياك وآخرتك. دنياك هاي علم الحسين، سيد شباب أهل الجنة، مبشر بالجنة، خامس أهل الكساء. مروان الملعون خير لك لدنياك واخرتك. شنو بالله الخير لك لدنياك واخرتك؟ ان تبايع ابن عمك يزيد. يزيد شارب الخمر، قاتل النفس المحترمه، لاعب القرود. هذا يقول له شوف اكو هيك بهتان، يعني حقيقه ماكو الا واحد هيك يقف مذهولا. هنا نجي الى موضوع الحوار مع الحسين. الحسين هنا راد يتجاوز هذا مروان، لان نوبات انت شوف الحكمه القائد. نوبات من يجي واحد يتكلم كلام ما له علاقه بالواقع، لا تناقشه، لا تروح وياه، ولا تجادله، لا تجادله، تقول كلام ماكو تطلع. ايش قال الحسين؟ انا لله وانا اليه راجعون. على الاسلام السلام، اذا ابتليت الامه براع مثل يزيد. نقطه، خلص.
هذا الرد، هذا ما يحتاج اجادلك ولا حارك، لان ماكو اواصر مشتركه، انت حكيت في شيء غير معقول، مال مجانين مال شيطان. اذا حاورت كبير راح تقيم الكلام. استرجع، يعني هو شو وقت الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون، طبقها هاي مصيبه اللي تتكلم بيه انت. وبعد على الاسلام على الامه السلام، اذا ابتليت الامه براع مثل يزيد نقطه، انتهى الاسلام اذا الامه يصير امرها يزيد خلص. لكن احنا مروان بن الحكم مسكت دخل الامام الحسين، ايش راد يستثمر الحسين سلام الله عليه مع الوليد؟ شوف كل حركات الامام، كل حرف كل كلمه يحتاج يدرس، يحتاج يعني ان نخليه تحت المشرط، افسخه كله يريد. ايش دا يقصد هذا الرجل العظيم بهاي اللحظات؟ خلينا نستثمر الايام الاخيره من الامام سلام الله عليه، الخطب مالته، لان مع الاسف ماكو فيديو شوفنا الحسين وانفعالاته، وانا درست وراح اجيكم درست البادي لانجوج مال الامام الحسين حسب ما كان يوصف انه من حركات جسده ووجهه وسيطرته وهدوءه وسكينته. مروان الحكم قال له ما الامر للوليد؟ قال له اعظم الله لك الاجر ابن عمك معاويه. الامام كان متوقعها. شنو المطلوب؟ بالمختصر المطلوب ان تبايع يزيد. قال لا ما احتاج نبايع هسه، احنا تصبح وتصبحون، يصير الصبح ويصير ما قال له بايع. شوف حالنا حال الناس، ايش راد الحسين هنا؟ كل حركه قلنا بها قصد. اراد الامام سلام الله عليه ياخذ وقت حتى امام جمهور المدينه كلهم يفضح بني اميه. يفضح بني اميه، انا بايع ما يبايع. هسه راح نجي الحسين ايش قال حتى ما يبايع. تدخل هنا مروان قال له تبايع او تقتل. بايع او تقتل. تخيل المفروض هنا الحسين شو يسوي؟ هسه قبل قليل قلنا انه الحسين تجاوزه، هنا صار خلاف، قلنا اكو 5 اوجه للخلاف. راح نجي للوجه الاول. الوجه الاول اللي نسميه خلاف القرش. ليش القرش؟ القرش من يجي يختلف مع السمك شو يسوي؟ شو يسوي؟ يعني يقول هالسمكه مثلا لا انتظري خلي اخذ شويه من يمك، خلي اقطع من يمك شويه، روح اخذي لي جفره وتعال. لا، يقضي عليها، ما بي مجال، ماكو مجامله القرش، يقضي على المقابل. وهذا سواه قبل الحسين، منه سواه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. هو ذريه بعضها من بعض. المشركين من رادوا ياخذون وقت ورادوا يحاولون يسوون هدنه مع الرسول، ايش قال له؟ اعبد الهتنا يوم نعبد الهك يوم. رفض. اسبوع بيوم رفض. سنه بيوم نعبد الهك سنه كامله، بس عبدنا يوم واحد. ايش نزل القران الكريم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبد. انتهى خلص. هنا القرش ما اقبل، ماكو نقاش، ماكو حوار. اذا اول صوره عندما يكون هناك خلاف يمس العقيده يمس المبادئ، ماكو حوار، ماكو جدال، قرش، ما عندي اي شيء انطيك اياه. الحسين هنا من شاف هذا الموقف من هذا الوزغ من الوزغ، مروان شوف الصورة اللي كانت صورة حوار مع حوار، ورأسا تغير الإمام الحسين. هذا اللي نحتاجه بالحوار احنا عندما نختلف مع الآخرين، من تصل للموضوع للعقيدة لا حوار لا مجاملة لا حدود، كلها ينتهي بلوك يصير. أتقتلني أنت أم هو يا ابن الزرقاء؟ نص عبارته عجيب. رأسا هاجم الحسين سلام الله عليه، وارتفع صوت الحسين، دخلوا بني هاشم بالموضوع. إذا الخطة اللي رادها الحسين نجحت، ماكو حوار. أنت تقتلني يا ابن الزرقاء علما. أنا تعملت أطفر في النقطة لأن توصل الفكرة هاي. الحسين سلام الله عليه من دخل خوب واضح يريد يخلوه يبايع هذا الملعون المنحرف يزيد. كان أكو خلاف بين الأمير الوليد بن عتبة وبين مروان بن الحكم. هو الإمام دا يريد يخلوه يبايع واحد منكر، ترك كل شيء، ترك الخلاف، ترك ما أرسل عليهم، اجى يريد يصلح بيناتهم. هم اعداء المفروض. شوف هذا المحب، ليش نحب الحسين؟ لان كله حب وتسامح. ترك الموضوع كله قال لهم الاصلاح خير لكم، اراد يصلح بيناتهم. اكو هكذا رجل بالتاريخ، ناس ترسل عليه تريد تقتله، تاخذ حقه، تنتهك حرمته، يترك هذا الموضوع ويجي يريد يصلح بيناتهم. اتمنى نستفيد من الحسين سلام الله عليه، ونكون فعلا بطريق الحسين، بطريق الاصلاح والتغيير، انه نصلح اول شيء داخل انفسنا، ثم نصلح ما بين الاخرين، بعيدا عن الغيبه والنميمه والانتقاص من الاخرين. انتهى وقت البرنامج. شكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لم اخرج اشبرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ضارا، وانما خرجت لطلب الاصلاح في امه جل رسول الله.